السلام عليكم، صحة فطوركم وصحة فطور الشعب الجزائري والأمة الإسلامية. غادي نوجه النداء للرئيس عبد المجيد تبون باللي أنا ولدي إنسان بسيط وفقير عاش في وضعية لا يرثى لها. أنا والولد تاعي كمال عشنا عيشة فقيرة، فقيرة جدا. البيت وما عندناش، السقف وما كانش. نطلب منك يا عبد المجيد تبون، شوف لي وجهي، شوف الوجه، اسمح لي ولدي، اسمح له يا الله، اسمح له يا عبد المجيد تبون من فضلك. غلط اسمح له، والاولى والتاليه وما يعاودش. اقسم بالله ونحلف على الكتاب تاع ربي وهذا سيدنا رمضان.